عليك انت سعادتك. طيب، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يا الانصرافي، الليلة يوم الاحد يوم 9 شهر 2 2025. انت قلت يا اخي بغال ده عرت، وبغال ما معروف مكانه وين في الخرطوم، وما عارف بيصور من جوا المكاتب، وما بقدر بمشي بيصور تاني في بيت ياسر عطا. يا اخي الخرايون ده ما يغشوك، الخرايون اللي بيتسللوا وبيعملوا ده ما يخشوك بانتصارات زايفه. يا هو ده بيت راجلك ورا اللي اسمه ياسر كاسات السكاري، شايفه؟ والله نحن مستعدين يومي نجي نتصور هنا، ويومي نجي نتصور في بيت كاسات ده، لكن نحن اللي ما فاضي لك، نحن اللي ما فاضي لك يا انصرافي، يا ود الأزبة، يا ود المرة، يا ود الكلب، يا ود النجس. الله اكبر. انت تتحداني انا تقول لي بقال ما بتقدر تمشي بيت ياسر عطا؟ والله انا امشي بيت ياسر عطا، وياسر عطا حارم، ولو راجل يجي بيته ده. لو راجل يجي بيته ده. يا ود العزبة، يا ود الكلب. الله اكبر. الله اكبر. ده بيت ياسر عطا يا انصراف يا منقبه، يا انصراف يا منقبه. انت زول مجهول، شخصية مجهوله، انا المفروض ما ارد لك ذات. نكرر لك التاريخ عشان ما تقول فيديو قديم وما بعرف لك وكده. كل مرة ده نصور لك. الليلة يوم الاحد يوم 9 شهر 2 2025 في بيت ياسر كاسات. ده تحدي، ما تتحداني يا انصراف، ما تتحداني ابدا. ياسر كاسات بتاع وكاسات، بس كاسات بتاع البريسه دي وغير السكاري ولا مريسه كان بيجي يتفلفز علينا احنا يا صرافي. احنا الان حاليا في البيت، ها. ده بيت ياسر. ده بيت ياسر عطا، عشان ما تقول احنا بنرفع. البيت الهارب ياسر عطا السكاري. القديمة ولا سكاري ياسر عطا. يا عطا عطا ولا كاسات كاسات ولا ذاك هو فلان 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 القط ده هو ده بيت، ها، عشان ما تشكشكوا ساكت وتقول نحن بتاع الميديا رافعين في ميديا. قلت بقال هرب وفات جبل. والله جبل بقال أويا ده جاي. وقبضوه هناك أسمع وهارب والكيزان أسمع ده قبضوه كلامي هو ده. اسمع كلامي ده ده. ياسر عطا. اسمع كلامي ده. إحنا الناس ما عندنا المرقوا والله الناس كتير. المرقوا هسه بتشوفوهم مارقين وقاعد ماشيين دي، احنا ذاتنا دايرين نمرقوا. شاف ما دايرينه، بتاع كولومبيا ما دايرينه، تجار بنزين ما دايرينه، بتاع تجار الذخيره ما دايرينه. شفت؟ هدي الشجر الواقف هزه، خلي الصفق الناشف ينزل. احنا ذاتنا ديل ما دايرينه. تموت الاشجار وهي واقفة، قد تنحني الاشجار للعاصفه ولكنها لا تنكسر للريح. نحن والله ثابتين وقاعدين في الخرطوم دي. الليلة كنا الصباح ده في الخرطوم، والله جيت يا انصرافي عشانك من الخرطوم عشان اصور لك المقطع اللي انت تحديتني فيه، وراجع ماشي الخرطوم، واي موقع الله اكبر. احنا حنصور لكم فيه وقاعدين فيه. ابشر. يا ود اسمع الادب، يا ود النجس. عطا. انا قال لك كده تعال بجاي، تعال بجاي، عشان ما تقول لنا ده. ايوه، الناس بس الناس رافعين لها لايفات ويقولوا الدعم السريع هرب والدعم السريع عمل والدعم السريع كده. احنا والله الناس اللي طلعت دي اصلا ما طالع على حاجة. بجاي هنا. احنا بنتكلم عن الناس كده اللي صوروا طلعت. لك محل كده، قال لك بيت ياسر عطا. لا لا لا، هو ده بيت ياسر عطا اي قسم. الميدان. هذا يا ود المرأة. طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أول حاجة لكم التحية كل الشعب السوداني، تحية خاصة للسيد الغالي، والتحية خاصة لكل الأشاوذة في المقدمة. يعني احنا كلامنا ما لايفات، ونحن ما ناس لايفات، نحن ناس ميدان، وهسه الآن في الميدان. ويهون ده الكاسات، ده بيت ده كاسات، عشان أي زول كوز ولا بلبوسي عنده معلومة وتزيف في الكتب إن نحن في البرمان ونحن في الخرطوم ونحن جوا. تشوف المشهد، تشوف لفة، تشوف المشهد ده كله، دي شنو؟ دي من برمان، عشان ما في زول بعدين يجيب كلام زي هذول المواطنين ماشيين. دول مواطنين ماشيين. والله الشعب السوداني وكلامنا ما بيستنفروكم منتهي. دي داري يقطعوكم بس بس. يغشوكم، يقول لكم ما بعرف لك ده وإنما عرضوا كده. المؤسسة اي زول دي ما سهل. قلبه يرجف شفشاف يخليه يعرض، ما دايرين ذاته. تحياتنا المؤسسة دي ما لكم. سهل. طيب. تحياتنا لكم. نكرر لك التاريخ ثاني عشان ما تقول اسمه ده، يوم 9 شهر 2 2025. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، والتحيه للسيد القائد محمد حمدان دقلو والسيد القائد حسان. ونحن والله بنرفع وبنحيي كل الاشاوس وكل المحاور، الشرق والغرب والجنوب والشمال. والله نحن الناس اللي طلعت دي لا بتهزنا ولا بتعمل لنا اي حاجة. دي الناس دي نحن خاطرهم بس، دي الناس اللي عندنا فايض الفايز بس ماشي. والان حاليا موجودين نحن في مدرمان، في الخرطوم، في بحري، في الكدر، وفي اي مكان. والله ابشر قدام وارموا قدام، وان شاء الله النصر لنا. انا اثنين اخر بس. كلمة دار أرد. اثنين بس، يا موت يا شهادة، ابشر. اخر كلمة دار اقر لكم العبارة دي: ادي الشجر الواقف هزه، خلي الصفق الناشف ينزل. احنا صفق ناشف ذاته ما دايرين، زول ما عنده قضية ذاته ما دايرين، زول شفشافي ذاته ما دايرينه، زول كولومبيا ذاته ما دايرينه. وناس كولومبيا ديل عمركم في الدنيا لقيت لكم راجل فداديه؟ احنا ما دايرين فداديات. الله الله. اطلع اي فداديه يطلع يمشي. الله. دايروا لنا ويسكي وعرقي والذخيره وكلام الفارغ. الذخيره ده ما بيشتري منك العدو، في اشياء زول بيشتروا من اللسان. احنا عندنا الامداد هي بتمد القوات بالذخائر وليس من الاسواق. اي زول تاجر ذخيرة وتاجر بنزين وفداديه تاجر عرقي خليه يطلع يمشي لنا. الله اكبر. يا سكاري يا زراعة. لكم قضية. بيتك يا نياو. قضية الظهر موجود. يلا سلام عليكم. كاسات يا سكاري. كاسات يا كاسات. كاسات يا كاسات. كاسات. ها؟ ناس موجود. كاسات يا كاسات يا انصراف يا نياو. ها؟ خلاص. كاسات.